طيب السلام عليكم وصباح الخير عليكم. أنا من الجيل اللي بيعرف زنون كويس، وزنون بيعرفني كويس. يعني واجهناه لا مرة ولا مرتين في الجامعات السودانية دي لسنوات طويلة. حاول يشق الصف الوطني للوحدة الطلابية، حاول يشق الصف الوطني للتحالف. متى ما كنا قاعدين في جامعة كان زنون عنده مقدرة يجيب ساوم براو يقف في الوسط. في الغالب كان بيجيب بيننا وبين المؤتمر الوطني، بعد هو مش المؤتمر الشعبي، وبيجيب كده يكورك يكورك كواريكو دي. نحن بنكون عندنا كتله بتاعت وحده، او عندنا كتله بتاعت تحالف عريض، وبيكونوا الكيزان عندهم كتله، يا هم ململمين وراه الناس عبد الحي يوسف، يا هو نفس السيناريو اللي نحن بنشاهده حاليا ده. ونحن اللي ضد العلمانيين والمفترض نقف ضد الناس ديل ونعمل، وكان عندهم كتلتهم اللي بيعملوا. زنون على طيلة فترة طويلة جدا لا هو لام في المؤتمر الوطني ولا هو لام في المعارضة. حاول سنين طويلة جدا وما كان جزء من المعارضة يعني. إذا كان معارضة قاعدة في الجامعة بإمكانيات بسيطة، صفها الوطني ما قدر يشق زنون عليه سنين طويلة. زنون يشيل سكين يجري فوق زميله، الناس تجري وراه ويكتشفوا إنه دي ملعب، يرجعوا لمخاطباتهم. زنون يطلع في الشجرة، زنون نزل من الشجرة، زنون نزل البير، زنون ضرب الحيطة، زنون رمى سماحة الساون، زنون مشى وين. الجن اللي بيعمل فيه ده كله متعودين عليه الناس يعني. هو امبارح ممكن يكون الوضع في القيادة ده وضع بالنسبة لنا عادي، هو اصلا عامل كده يعني. انت بتفشل في انك تجذب الاخرين بخطاب محترم وجاد، ففي النهايه بتقوم تفتعل احداث. زنون يجري في نص الناس يقطع الكيزان كده، يجي راجع يقطع الوحده الطلابيه بيجي الناس بيتجاروا ورا زنون، فجاه يكتشف انه زنون ساي. بس لما الناس بيقول لهم تعالوا خلاص انتوا بتسمعوا في الناس زي اللي شنو، تعالوا اسمعوني انا عايز اقول لكم كلام، في النهايه الناس بترجع لمخاطبات يعني. فده الاسلوب اللي اتبع في الجامعات لفتره طويله جدا. وكنا بنقول الجامعات في وقت ذاك متيح لزنون يعمل الدار يعمل. زنون يقلب هوبه، زنون يتدردق، زنون يمشي عريان، يمشي بفنيلة ساي، زنون يمشي ببرمودا، زنون يعمل فيها مجنون، من حقه. فمن حقه، ما في مشكله، ما في مشكله طالما في اخر قادر يحسمك. يعني ما في مشكله انت تعمل اللي انت عايز تعمله. ده تاريخ زنون في الجامعات. زنون عباره عن كوز. وبعد فترة الجامعات أنا عن نفسي بتمنى الكلام ده خلاص، إنه الواقع بتاع اللايفات والحنك ده انتهى خلاص. زنون عندنا مقدرة إنه نواجهه في الواقع ده، نواجهه بمناظرات، نواجهه بكده. زنون بعد الانقسام بتاع الجبهة الإسلامية اختار المؤتمر الشعبي، ويتكلم عن حسن الترابي ده ما لم يتكلم أي زول. بالنسبة له شخصية مقدسة وقادرة تعمل وقادرة تسوي، ده حر. حر زنون في إنه يختار المؤتمر الشعبي، وحر ظنون في انه يختار الخيار بتاع انه يشق الصف الوطني في الجامعات ويفشل فيه. طيب في فتره من الفترات زنون زهج من القصه دي، لقى انه يا اخي والله هو لا قادر عبر المؤتمر الشعبي ده يلم في الوحده الطلابيه، ولا قادر يلم في التحالف، ولا قادر يعمل لنفسه اسم. قعد كده بينه وبين روحه زنون حدد انه داير يبقى ناشط. ناشط دي بالمناسبه انا واحده من الناس يتواصل معي زنون، يعني من الناس اللي تواصل معي نحن عاوزين نعمل لنا جسم، وجسم شبابي وجسم عريض ونسقط النظام ونطلع الشارع. قلت له يا حبيبنا، الجسم ده انا بعارض النظام ده، بعارضه معارضة مفاهيم. يعني انا الشريف ده بعارض الحكومة دي لمفاهيم، ما بعارض افراد. يعني انا ما بعارض عمر البشير لانه عنده 17 مرة ولا عنده 15 مرة ولا عنده قروش وين ولا عنده تفاصيل، انا ما بعارض كده. ولا بعارض نافع على نافع لانه انا بسهج منه وبقوم من النوم بلقى شكله كده. انا بعارض مفاهيم. المفاهيم القاعدة دي انت غيرتها، ومفاهيمك الجديدة هي شنو؟ لانه انا اسي لما اخذت موقف من الجبهه الاسلاميه اخذناه من وقت بعيد جدا، كمفهوم بتاع الاسلام السياسي ده ما بينفع مع الطبيعه بتاعت الشعب السوداني المتعدد ده. على العموم نفس زنون ده فجاه طلع زنون المفترض الشارع، زنون المفترض نحن نطلع مظاهرات، نحن المفترض نسقط النظام ده غير شرعي، وهاجم ناس الخارج. ما هو الزول لما تبقى تجربته السياسيه ضعيفه، ولما يبقى مفهوم استيعابه للمعارضه ضعيف، انه هو داخل على المحل ده جديد وما بيعرف امكانياته، فبالتالي بيتعامل مع انه المعارضه دي عباره عن زول قاعد في الواطه. يعني احنا المفترض لما نعارض نظام الانغاز ده المفترض كلنا نكون قاعدين في السودان، لانه افقه في الوقت داك بالضيق ده بيفتكر انهم قاعدين في الخارج ده عباره عن ناس بيحرشوا في الناس، له ما بيعرف انه الحاجه دي تكامل ادوار. عموما شاءت الاقدار وشفنا زلهم في الخارج، وشفناه في دوله بالنسبه لنا سوداني كده عنده علاقه بالمعارضه، ما سمعنا قاعد في ماليزيا. يعني احنا ما سمعنا يوم من الايام الشعب السوداني في ماليزيا يخرج في مظاهرات ضد نظام الانغاز، ما شفنا. السودانيين عارفين انهم بيمشوا يعني وعارفين اللي عندهم علاقه بالمعارضه واللي عندهم علاقه بالبحث عن انسانيتهم وكرامتهم هم بيقعدوا وين يعني. فاحنا عندنا راي في الناس اللي في الخليج كده، خليها ماليزيا. على العموم الواقع ده انت ما جزء منه يا زلمه، لا كنت جزء منه زمان ولا حتبقى جزء منه الان.
انت حتبقى طول عمرك بني ادم يبحث عن مصالحه الذاتيه، حتى مصالحك الذاتيه بتبحث عليها لو حاسس رقبتك عندك جماهير حوالينك كبيره، يا زول ما تنتظر الانتخابات جايه، ما لك مال الاعتصام، انت جزء منه. انت مالك، انت داوست مع الناس في بومبان، انت حضرت الشهداء دي لما ما قاعد مرتب، مالك انت. والتفاصيل اللي بتعملها بتاعت الجامعه دي، كونك انك تقتحم منصات، كونك انك تجي بعربيه، الهبل اللي انت بتعمل فيه ده ما قدر عليه الدعم السريع لما قال دار انظف الميدان. انت بالنسبه للجيش السوداني شنو؟ وانت بالنسبه للدعم السريع شنو؟ الاعتصام ده ما قدرت تفككوا قوات بسلاح، تفككوا انت. يا زول ترمي في الواطه دي واسمع الناس وصلت وين، استفيد ذاته من تجارب الناس، استفيد من تجارب الجيل ده. انت محتاج ل 1500 سنه عشان تتغسل من الوسخ اللي انت فيه ده. دار تقعد في الصف مع الناس وتحترم مؤسسيتهم وتحترم ترتيبهم، نشيلك فوق الراس ده. دار تجي تقول الناس يوصلوا وين، وروني انا وقفت وين، نشيلك فوق الراس ده. المساله دي كلها برمتها كده، اللي بيفاوض اللي بيتكلم هو اعلان الحريه والتغيير. دار تنضبط بالحريه والتغيير كمواطن ساي على العين والراس. كلجان بتاعت مقاومه، ورينا انت كنت لجان مقاومه ماليزيا مثلا. احنا ما عندنا حاجه اسمها لجان مقاومه ماليزيا. لو دار تقعد مع الناس تشوف حلتك اللي كنت فوق زمان وين، ورينا جاي من ياتو لجان مقاومه، ورينا جاي ياتو منظمه، ورينا جاي من ياتو حركه شبابيه، ورينا جاي من ياتو جسم، ووريتنا انك انت عندك جسم موقع في اعلان الحريه والتغيير. الجسم ده المعني وهو يتكلم عنك، عنده متحدثين ما دارين فوضى، عنده متحدثين. الجسم ده تجي طوال، يعني هسي انا عندي جسم افتراضا انا مهني معلم، يا اخي انا عندي مندوب بتاع معلمين، لو قال لي بكره المدارس دي قفلها بقول له جدا، لكن ما بجي اقف قدام الناس اقول لهم يجب انكم تعملوا انا منو. البلد دي فاتت المرحله دي يا زنون، فاتت مرحله يجب انكم تسووا. البلد دي اتشكلت كده، بقت عباره عن كتله واحده، تمشي تشوف محلك بوين. اقعد في الواطه ابرد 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 لورا كده، الناس كانت ساكته منك لانه انت ما كنت قاعد تخصم من الثوره اللي بتعمل فيه. اقعد في الواطه بالراحه، شوف الناس وصلت وين، اسالهم، لو ما عارف اسال يا اخي، يوروك الناس وصلت وين، ويوروك اعلان الحريه والتغيير ده يعني شنو، ويوروك خطوتك دي ممكن تساهم في شخص في وحده الناس قدر شنو، يوروك الكلام ده. لكن بتساهم دي شيء وتعمل شيء ثاني يا زنون. اللي انت بتعمله في الجامعات ما بينفع في القياده، انا اخاف عليك. ما بينفع في القياده لانه اقرب زول حيسالك يقول لك انت منو. تيجي تقول لي يا زول بتاع اللايفات داك، يا زول ما في جسم في اعلان الحريه والتغيير اسمه اللايفات. تجي تقول لنا من الحته الفلانيه، بقول لك امشي لجان المقاومه حقتك. اتفقنا الكلام ده؟ اقعد كده بالراحه، اروق في الواطه دي. الوضع هنا حار، الوضع هنا مر، الوضع هنا لازم تحدد موقعك من الثوره السودانيه وين. وانت متعارف بالنسبه للناس بانك متغلب الاراء. حرت عليك في الجبهه الاسلاميه قلت لا للترابي، حرت عليك عند الناس المؤتمر الوطني قلت لا نمشي المؤتمر الشعبي، حرت عليك في المؤتمر الشعبي قلت لا ابقى ناشط، حرت عليك في الناشطين نعلت ناس الخارج، نعلت ناس الخارج انت ذاتك مشيت الخارج، يعني انت زول معروف متغلب الاراء. فعشان ما تبقى مككك، وعشان ما تجيك حاله نفسيه، لانه الهاله اللي صنعت حوالينك دي افتراضا براءه، في الواقع ما حتلقاه، ما حتلقاه. انت محتاج قدامك خيار واحد، تمشي تعرض روحك على طبيب نفسي. الحل ده انا بقوله لك حل زول بيعرفك، بعرفه. تعرض روحك على طبيب نفسي، تقول له انا بحلم في يوم من الايام اني اكون قائد خطير جدا، وبحلم بان انا عندي رؤيه اقود السودان ده، وان انا زول ما بعرف اقعد ساي، يعني لازم يكون حواليني ناس كميه كده يسمعوني. والناس دي انا اقول لهم عاينوا انتوا لما تمشوا الجروبات بتاعه المهنيين تقولوا لهم نحن المناضل حقنا لازم يكون الاسم الشرعي والجسم الشرعي والزول الشرعي المفترض يمثلنا داخل الجسم ده هو عثمان زنون. وانتوا تقولوا لهم يا اخي انه انا ان شاء الله حاكون الرئيس الفعلي لتجمع المهنيين. تقول لهم انا بعمل كده، بحلم رقبتي ان انا رئيس، بحلم رقبتي ان انا دايما قايد، ما بعرف اقعد ساي، ما بيحتمل زول يوجهني، بيحتمل ان انا اوجه الناس. بحس رقبتي انا حلم مشروع، وان انا داير اعمل 1 2 3 4. اذا سالت السياسيين الزين ديل بنقول لك العادي، بنقول لك من حقك حلم مشروع ومن حقك، لكن عشان تعملوا حريه التعبير برا ما كافيه. زي ما قلت قبل لازم يكون في حريه دعوه لرايك ده، عشان رايك ده لما تعمل حريه دعوه، عشان تعمل كتله الناس اللي اقتنعوا بيك يجوك، عشان ديل انتوا تتلموا مع بعض كده وتقوموا تعملوا لكم حزب، عشان انتوا تعملوا لكم حزب تنتظروا الانتخابات، بعد تنتظروا الانتخابات لو فزتوا تحكموا الناس، غير كده ما في طريقه. حدد موقعك، شوف الناس واصله وين. لو انت وطني حدد موقعك انت وين. حاليا البلد دي فيها كتل كالاتي: ثوار الشعب السوداني، والمجلس العسكري، وكمية الانتهازيين والمنتفعين من عبد الحي يوسف، المجموعة بتاعت التنظيمات المفترض تسقط.
دي كم كتله كده؟ دي 3 كتل. حدد موقعك انت مع كتله. مع المجلس العسكري شوف لك شغله ثانيه، وريني انت ذاتك ورتبتك شنو وكده. انت مع ناس عبد الحي وناس غازي وناس ما ادراك ومين اشترى غديلك والقاعدين يجب اننا نشارك في الحكومه، وهم كانوا في اخر الحكومه ما عندهم استعداد يعيشوا بعيد من الكراسي ديل. لو معاهم وريني. لو انت مع الشعب واعلان الحريه والتغيير ورينا. يعني عشان ما تجي طاير السايتاني ما في محل في النص. دار تبقى مع ناس عبد الحي وما ادراك، من حقك، من حقك تقعد وتقول والله نحن تجاوزونا، والله نحن ما قالوا لينا، والله نحن كان المفترض نعمل، والله نحن كان المفترض نسوي، والله نحن كان المفترض نعمل. الجانب البغادي ذاك ذاته فيه ناس على العين والراس. والله من حق زنون يعبر عن روحه، من حق اي زول قاعد في الدوله السودانيه دي يعبر عن روحه. المسألة الأولى دي مسألة حرية التعبير، دي متاحة لأي زول. قول الدار تقوله، قول أنا جداع، قول أنا شفته يعني الطاير ما عارف الإيه اللي ممكن ينقذ الشعب السوداني من اللي هو عامل فيه. دي ما حرية التعبير في النهاية، ما بيستفيدوا منها الناس في حاجة. حرية التعبير دي لو أنت داير تحويلها لعمل وتحويلها لحزب بتكون في توأم معاه مباشرة اسمها حرية الدعوة. بتدعو الناس لرأيك، بتقول لهم يا إخواننا تعالوا رأيي. يلا عشان تدعي الناس لرأيك وتحكم دولة فأنت محتاج لبرنامج. يعني انت بتيجي تقعد في لايف بدل تنعي الحكومه وبدل تشيلوا فلان وبدل تقولوا الامن بدل تقول دي شغله شغالين فيها الناس في دواس في الواقع 24 ساعه بيداوسوا ما قاعد يتكلموا ولا دايرين لهم لايفات ولا دايرين غيره. انت اللي بتقعد ده لو داير تعمل دوله ولو داير تعمل حزب يشارك في الدوله دي انت بتنزل برنامجك. يعني بتجي تقول للناس يا اخي والله انا مدخلي للتحزب في الحزب اللي انا فيه ده يجب انك تكون 1 2 3 4. انا حلي لي ازمه الهويه السودانيه 1 2 3 4. أنا حلل الاقتصاد السوداني 1 2 3 4. أنا رؤيتي في الرياضة، وأنا رؤيتي في التعليم، وأنا رؤيتي في الصحة، وأنا رؤيتي في الزراعة، ده بتقولوا. وأنا بتبنى الاقتصادياته، وأنا علاقتي مع المجتمع الدولي تكون شكلها كيف، وأنا النظام الأساسي اللي بيحكم حزبي ده بيكون كيف. يا زول لو ما عندك الكلام ده أنت ما بيكونوا حوالينك في جماهير. إذا في جماهير التفت حواليك من غير ما تسمع ده، الجماهير دي التفت عليك لأنك نظام. الجماهير دي التفت عليك لانك انت زول بتفشهم في الكيزان. في ناس ما شافوا اركان نقاش قبل كده، في ناس ما شافوا ناس بيركبوا الكيزان ديل في اي مكان ما شافون. فالشباب ديل منبهرين بك في حدود حريه التعبير. ما في مشكله برضه، ما في مشكله انك تعمل لك شباب حوالينك منبهرين بك كده وانت بتتكلم في لايفات في الوقت اللي كان فيه الناس بتعيد في اوراق بكفاءات. يعني الناس دي من 2013 جايه بتلعب. الناس دي من 2013 اي زول في مجاله عدى ورق لانقاذ الدوله السودانيه من المستنقع اللي هي فيه ده. الدكاتره يا زول اجتهدوا لما عينهم طلعت عشان يعدوا ورق عنده علاقه بالصحه السودانيه. ناس التعليم ديل اجتهدوا لما عينهم. تقال الموضوع بتاع الكفاءات والمهنيين ده هو موضوع بتاع لعب ساي، هو موضوع بتاع ورق. حتى ما بيعني الشباب ديل بانه اللي يجي يحكمهم منو الحيحكمون يفقى الورق المعده. خلونا هسه نحن نقول انه دي المرحله الاولى و ضيف كده كده قزقزه اولى كده مع زنون. وقبل قلت لكم يا اخواننا والله العظيم الموضوع ده انا قمت كده من النوم لانه بعرفه. حسيت انه دوري تجاه الناس وتجاه الناس اللي انا بعرفهم انه يا اخواننا ما تصنع من الفسيخ شربات، ما تصنع من الفسيخ شربات، وفاقد الشيء لا يعطيه. انا بقول كلامي ده للناس اللي عندها احلام وطموحات بان الزول ده خطير. ما عاد العالم بيحتمل نظريه الرجل الواحد المنقذ للدنيا. العالم ده بقى برامج. ولا حتى انا بقول للناس، حتى الناس الجايين في الفتره الانتقاليه الجايه ما نركز مع اسمائهم منو بقدر ما نركز هم عاوزين يقدموا لنا شنو. طالما في ناس قعدوا من خلال المهن حقتهم صنعوا برنامج معد لكافه القضايا، معناه البيجي ده بيبقى موظف. البيجي ده بينظف البرنامج، بيطبق البرنامج المكتوب له. يعني اللي حيجينا وزير للتعليم حيشتغل وفق الورق المعد عبر تجمع المهنيين. فبالتالي الناس ما تشغل بالها كثير بالشخصيات وده منو وده ما منو، بقدر ما تشغل بالها بانك انت منو عاوز تقدم لي شنو. يعني الناس من هنا ولقدام المفترض تتعامل مع الشخصيات بالبرنامج وتتعامل مع الانسان ده بسلوكه بفعله. يعني ما في حاجه اسمها الشريف الحمدابي وسلوكه في جهه وفعله في جهه وهو شخصيته في جهه ثانيه. نحن المفترض نبعد عن الاسماء، المفترض نبعد عن الاسماء سواء كانت حزبيه او سواء كانت بشكل شخصي عمل لها ارضيه. المفترض نحن ما عندنا اي حاجه نقدر نعرف بها. يعني ما عندنا ترمومتر ندخله جوا الزول نشوف نصق الصدق وكم واخلاص وكم سوى السلوك والفعل اللي بيبدر منه. سلوكك هو اللي بيحدد موقعك من النضال، سلوكك هو اللي بيحدد موقعك من الفعل الثوري، سلوكك هو اللي بيحدد موقعك من قربك او ابتعادك عن الناس.
فالحاجه بمنتهى البساطه زنون لا يستحق اكثر من الكلام اللي قلته ده. حاحفظ اللايف ده اللي عنده معانا كلام يقوله، داير يا باري زنون خير وبركه. الشايف زنون ده عنده حزب وداير يبقى معاه برضه خير وبركه، الديمقراطيه بتحتاج لكم الكلام ده. ولو زنون داير يعمل مسير يا مرقبان، احنا حنطالب الشرطه في الوضع اللي لسه مستمتع فيه بالحريه بين ضالات الناس اللي كانوا قاعدين جزء من الحراك ده، نتح له الشرطه ما تعمل لي حاجه. وي عبد الحي ذاته لو داير يعمل له مسيره ما فرقت معانا كثير. يعني من حريه التعبير، لكن حريه انك انت كمان تنتهي حريه الفرد بتعارضها مع حريه الطرف الاخر. البدا يعمل فيه زنون في الفترات الاخيره بعد الجنازل ده بيتعارض مع حريتنا، بيتعارض مع مواقفنا، بيتعارض مع المؤسسه الكبيره اللي اسمها اعلان الحريه والتغيير اللي احنا بننتمي له، فبالتالي قلنا له شكرا اقف لحد هنا. اما اي حاجه ما بتتعارض مع حريه النضال، ما بتتعارض مع حريه لجان المقاومه، الناس اللي عاملين ديل ما عندنا مانع زنون يعمل الداير يعمله. فبالتالي المفترض اي زول اي زول يعمل اللي هو عاوز يعمله لكن ما يضر الاخرين. زنون بدل الفعل اللي بيفعل فيه ده امبارح بيضر الناس، حتى زنون ذاته لو عنده ناس بيثقوا فيه وعنده ناس شايفين انه هو بطل وهو مقاوم، المفترض يقعدوا في الواطه يقول لها زنون انت المفترض تعرف موقعك من الاعتصام ده وين. الاعتصام ده مقسم، واعلان الحريه والتغيير ده جسيم وما ممكن يقبل الاضافه بعد لحظات الانتصار، لانه الناس وصلت لمرحله التفاوض مع المجلس العسكري. المفترض يوروه انت ما تلاقي المجلس العسكري، ما تلاقي غيره وغيره، اذا دال تلتزم باعلان الحريه والتغيير. المفترض يوروه انه الاعتصام ده فيه ناس شغالين في الترس، ما في زول قاعدين قروش، ما عاملين فيها ابطال، انت ما ايقونه بتاع الثوره اكتر منه، انت ما اخطر من الناس اللي قاعدين للصباح ويقابلوا الرصاص ويقابلوا الغناصه. المفترض يوروا انه النضال ده ما كلام، النضال ده ما لايفات، النضال ده ناس قاعدين يتحملوا ما احتملوا وعانوا ما عانوا في لجان المقاومه في احيائهم. يعني الناس دي انتصرت، الناس دي لاقت بومبان، الناس دي لاقت موت، ديل ما فيهم زول قاعد يقولوا انا داير ابقى رئيس للسودان. ديل كلهم قاعد يقولوا نحن عندنا وطن نحلم به ودايرين يتحقق. فينتقل زنون من المرحله البسيطه دي لمرحله الانانيه، من مرحله الانانيه ومن مرحله الاحلام الشخصيه دي لمرحله انك انت تكون كائن تفكر بشكل جمعي، تفكر بشكل المصلحه بتاعت بلد وكده. لاجل ذلك قمنا عملنا اللايف ده.